رد بالك، رد بالك، رد بالك، في رمشة عين يقدروا يضحكوا عليك ويديو لك اللي قدامك واللي موراك. اول حاجه، السلام عليكم وتحية طيبة للجميع اينما كنتم، مرحبا بكم معايا من جديد. اليوم غنوريكم في هذا الفيديو واحدة من طرق النصب اللي هي كتخدم بزاف مع بزاف ديال الناس. هذه القضية هذه بالدرجة الاولى كنتكلم الناس ديال المغرب، هي حتى هنا كاينه في هذه الطرق هذه، ولكن هنا كنتكلموا على المغرب، حيث غادي تبقى تسمعوا شي مكالمات بحال هادشي اللي نتقاسم معكم دابا. مكالمة واحدة يقدر يضحك عليك بها ويقدر يديك اللي قدامك واللي موراك. ونتمنى ان الرسالة توصل اكبر عدد ديال الناس بال partage ديالكم، لان كاين الناس باقيين في دار غفلون وباقيين كيتيقوا بزاف من ديك المكالمات اللي يقدر تضحك عليهم ويتقال لهم فيها كلشي. غادي يعيط لك واحد يقول لك انا من البنكه ديالك، وغادي يبقى يسرد عليك ديك الهرطقات ديالو باش انت توصل معاه النتيجة اللي باغي هو. شوفوا معايا هذا المقتطف ديال الفيديو اللي موثق، هادشي اللي كنقول باش نتوما غادي تبقى المرة الجاية تجيكم شي مكالمة بحال هكا غتعرفوا تتعاملوا معاها. دير معاك واحد like ما تنساش، وتبع معايا تنكملوا هذا الفيديو هذا. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. داير السي صلاح؟ هذا بخير، بارك الله فيك. الله يحفظك خويا. الحمد لله، ربي يخليك. عواشر المباركة، رضا البناني معك. الله يحفظك خويا، شكون معايا؟ رضا البناني، le directeur، المدير تاع la banque. مع صيفطنا لك ال message ديالك ما جاوبتيناش في la boîte email ديالك سي صلاح. خويا مبارزة خدام، داكشي علاش دابا غادي السايق اصلا. الله يعاونك ان شاء الله، ماشي مشكل. الله يحفظك خويا. على حسب la carte guichet ديالكم نخبروكم راه تريكيبيرات تشونجات. نعم خويا. la carte guichet ديال la banque خصك تجي تشونجيها، تبدلها ضروري. مع شونجينا les appareils ديال les guichets automatiques. هاد le lundi prochain، هاد la semaine، oui. ندوز عندك؟ ندوز لعندي l'agence باش نعطيك وحده جديدة قديمة راه كتستعملها معنا باقا معاك. عندي واقيلا، عندي. لا راه عندك، ماشي واقيلا. لا راه كاينه غير مع برزت شويه. اه ماشي مشكل ان شاء الله. ها انت شوفي غير la date اللي فيها، التاريخ اللي فيها، باش نوصيوها لك على حساب الروندي. داكشي علاش تصنع السي صعب. نشوف لك التاريخ. اه ها هو في وجه ديالها. مرحبا مرحبا السي، انا معك. بلاتي. مرحبا. فيها 25. هو فيها 25 2028. كيفاش 25؟ لا ما 25. كايناش، ما كايناش شي شهر فيه 25. راك غلط. عرفتي فين كاينه شي الشريحة النحاسيه؟ كاينه النحاسه. اييه. اه واش ديالك 25 ولا 47؟ بلاتي. oui. بلاتي بلاتي بلاتي، انا جبت لك واحدة اخرى، بلاتي حيت عندي جوج بنكات انايا. واش قلتي؟ ماشي مشكل. بلاتي، فين اش من نحاسيه؟ بلاتي. هاي الشريحة في la carte guichet في الوجه ديالها. لقيتي ال série ديالك 4 plus 4 plus 4، 16 رقم. كاينه 56. وجيت اليسار، جيت اليسار، بدا بجيت la gauche. جيت اليسار. 56. 30. بلاتي، شنو مبيناش مزيان هادي، 47. 00. 00. شنو هي هادي؟ 39. 21. 21 في الاخر. 2 4 6 8 10 12 4، وراه كاينين 16. واش راك غلط ولا؟ انا في الوجه la carte صاحبي، جيت الشريحة النحاسيه هذه تلقى. اذا فهمتوا اللعبة فين كاين دابا ولا ما فهمتوهاش؟ انا غادي نوضح لكم اكثر بالنسبة للناس اللي كانوا ما فهموش هذه المكالمة هذه. كيتواصل معك واحد في التليفون كيقول لك انا هو المدير ديال البنك. اول حاجة كيقول لك انا المدير ديال البنك، اين بنك؟ شمن بنكه بالضبط؟ واش ال BMCE بنك ولا البنك الشعبي ولا وفا بنك ولا CH بنك ولا شمن بنك؟ كيقول لك انا هو المدير ديال البنك، حيت ما عارف بان ما عارفش البنك ديالك. كيقول لك انا هو رضا بناني، انا هو رضا بناني المدير ديال البنك ديالك. حقا ما حقا راه حنا بدلنا les appareils ديال البنكه، ودابا راه خرجنا ترخيطات جدادين، خرجنا les cartes يعني جداد. دابا اجي عندنا للبنكه باش نعطيوك الترخيطه ديال البنكه جديدة ديالك، غنعطيوك كارت جديده، كارت قديمة مابقاش خدامه حيت بدلنا les appareils. حقا ما حقا غنعطيوك وحده جديده، اجي عندنا نعطيوها لك. كيتثبتك بديك اجي عندنا، كيقول لك اجي عندنا للبنكه باش نعطيوها لك. انت ملي كتسمع انا مدير البنكه ديالك، حقا بدلنا les appareils، خرجنا ترخيطه جديده، هذيك القديمة مابقاش خدامه، اجي عندنا للبنك باش نعطيوك وحده ديالك. انت كيتثبتك بهذا الكلام، ملي كتسمع هذا الكلام كتقول بصح البنك ديالي والمدير عيط لي، غنمشي للبنكه صافي. كيقول لك قبل ما تجي لعندنا، قبل ما تجي عندنا عطيني النوامر les dates اللي كاينه في ديك الترخيطه اللي عندك باش ناكتيفيهم الترخيطه جديده، هكا باش ملي تجي تلقاها واجدة ناضيه. وهذا هو القالب، القالب هو هذا. الناس طبيعة الحال على قد الحال، الناس مساكن ما فاهميش في هاد القوالب هادو، كيتيقوا، كيبقى يشبر la carte ديالو ديال البنكه ويبقى يعاودوا النوامر ديالو، يعني النوامر ديال الترخيطه يقلبها اللور، مثلا يقول التاريخ ديال الوفاة ديال الترخيطه، ديك النمرة ديال الكود الصغيرة اللي فيها ثلاثة ديال النوامر، كيعطيه كلشي. une fois هو كتعطيه كلشي هاد المعلومات كامله، اش كيدير؟ كيدخل مباشرة وداك الشيء الحصيصه اللي عندك في الحساب ديالك كيدوزها ال compte واحد اخر، كيدير واحد transferencia ال compte من خارج كاع المغرب وصافي، وكتصبح يعني ردص. شحال ما كانت عندك في البنكه، 1000 درهم، 2000 درهم، 10000 درهم، شحال ما كان عندك في البنكه، حتى 5 10 المليون يقدر يدوزها دقه واحده، لان كتعطيه الترخيطه. الترخيطه كتسمح له انه يدير شي حاجة كبيره، شي quantité كبيرة يقدر يدوزها. اذا هذه هي الخطة الجديدة اللي ولاو كيستعملوا في المغرب، طريقه على انه مدير البنك ديالك. عمرك في حياتك يكون مدير البنكه ديال بصح كما بغا يكون النوع ديالو تعطيه النوامر ديال الترخيطه في التليفون، هذه ما كايناش نهائيا. النوامر الترخيطه ما كيتعطاو حتى شي واحد في التليفون كيف ما بغا يكون النوع ديالو. شري بها في الانترنت vale، pero باش تعطيها لواحد في مكالمة ما كايناش من هذه الطريقة ديال الكلام. كيهضر معاك كيقولوا اصاحبي. الطريقة الثانية كيقولوا انا مدير البنكه ديالك، اش من بنكه، زائد انه كيشرطوا باش ياخذ منه النوامر، واللعبة كاملة طالعه في النوامر ديال الترخيطه، لان هذه هي الخطة اللي ولاو كيلعبوا بها، وبزاف الناس غيطيحوا في هذا الفخ هذا. على داك الشيء خاص الانسان يرد البال ديالو. الزمان ما بقاش مزيان، ما بقاش الامان ولا غير الخداع، ولا الزمان صعيب، وقد ما كتطور التكنولوجيا وقد ما كتزيد القدام قد ما كيصعب الموضوع على الناس العاديين، الناس البسطاء كيصعب عليهم يجاريو هذا الزمان هذا. الزمان هذا صالح على المطورين اللي مفايقين، اما اللي باقيين مساكن مسدودين غيجيهم صعيب يسيروا هذا العصر هذا، غيتقال عليهم الشغل، لان داك الشيء غادي كيتطور. دابا هما يقدروا يستعملوا معك الطريقة هذه عفوا، في نفس الوقت يقدروا يستعملوا معك مثلا message، كيصيفط لك message في التليفون ديالك كيقول لك رد بالك ال compte ديالك راه تعرض لشي خطر، ما خطر، دخل لهذا الرابط، دخل المعلومات ديالك باش تحمي الحساب ديالك. ذاك الرابط كتدخل فيه سميتك، كنيتك، كتدخل فيه المعلومات ديالك ديال ال accès l'application مثلا، كتدخلو عطيتيه كلشي داكشي اللي باغي هو، عطيتيه كلشي، كيدخل هو الحساب ديالك وكيخوي داكشي اللي فيه كيخوي. اما يضحك عليك عن طريق مكالمه، اما يضحك عليك عن طريق message. هادو خصك امور تردوا بالكم منها بزاف، ما تثقوا في حتى شي واحد وحتى شي مكالمة وحتى شي message نهائيا. اي حاجة قال لك سير للبنكه ديالك، صباح في البنكه وسير هضر معاهم وشوف واش بصح داكشي قالوا لك ولا لا. اما في الهاتف او لا عن طريق message ولا، ما تثيقش نهائيا. رد بالك، رد بالك، رد بالك، راه بزاف الناس تضحك عليهم. partager فيديو ما تخليش عندك، ولا درتي واحد like اكون شاكرا لك باش تخلي كل المعلومات توصل للجميع ان شاء الله وكل شيء يستفد. شكرا على ال partage، حتى الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.